نمشيو نكملو le diagramme fast. La fonction être autonome. Comment être autonome, يعني le système, comment il doit être autonome. Premièrement, par retourner à la charge. خاصنا نقلبوا على la deuxième étape et se déplacer. نمشيو لهنايا باش نلقاو les réponses. Détecter les obstacles. Donc كما قلنا باش نمشيو à droite غادي نطرحوا la question comment détecter les obstacles. On cherche la réponse. Comment détecter les obstacles? Voici par des capteurs d'obstacles. هما اللي غادي نكتبوا هنايا. هنا عندنا des capteurs inférieurs. Donc il مشينا à gauche. Pourquoi on doit utiliser des capteurs inférieurs? Voici la réponse pour détecter le vide. On a la même question. Pourquoi il غادي نمشيو à gauche. Pourquoi il faut détecter les obstacles et détecter le vide? Pourquoi il faut détecter les obstacles et le vide? هذه هي la réponse pour éviter les obstacles. Donc la fonction technique اللي غنكتبو هنايا. Voici éviter les obstacles. ونمشيو هنايا se déplacer. عندنا قلنا toujours transformer l'énergie électrique en énergie mécanique. Toujours c'est les moteurs électriques. Très bien. Donc باختصار يعني هادو هما لي زيتاب ديال لاناليز فونكسيونيل حنا جاوبنا عليهم. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان الطريقه باش كنخرجوا لي زيكزيرسيس. وهنا كتبان لكم حتى الطريقه اللي كيخدموا بها لي زانجينيور وبيان لي كونسيبتور باش انهم يصاوبوا واحد لو سيستيم. دونك انطلاقا من واحد لو بوزوان اللي هو اللي كاين عندنا في لو دياغرام دو بيتاغورن اللي كنعرفوا به لو بوزوان ولاش غادي يصلح لينا هذا لو سيستيم. من بعد on détermine la relation entre le système et son milieu extérieur. كيفاش غادي يتعامل مع كل environnement. ومن بعد كنجيو للدياغرام فاست باش كنعرفوا quelles sont les solutions constructives اللي غادي نخدموا بهم pour la réalisation de ce système. La dernière question c'est compléter la chaîne fonctionnelle de ce système. هاد la chaîne d'énergie غتلقاو اول درس درنا في البلاي ليست ديال سيونس مات بي غتلقاوها هنايا باش تمشيو للدرس ديريكت. هذا الدرس هو اللي شرحت فيه البروغرام ديال سيونس دانجينيور كامل والعلاقه ديالو بان سيستيم تكنيك. يعني كيفاش انطلقنا من واحد لو سيستيم تكنيك باش اننا نخرجوا الدروس كاملين ديال سيونس دانجينيور. وهنا غادي نحاول نشرح لكم الطريقه ديالو ومن بعد غادي نمشيو دي شين بلو كومبليكي. نبداو بالحوايج اللي ساهلين. عندنا كيف ما قلنا باللي البروغرام ديال سيونس دانجينيور فيه جوج ديال لي بارتي لا شين دانفورماسيون اي لا شين دينيرجي. هنايا باش نعمروا لا شين دانفورماسيون هادو معلومات اللي كيتعاودوا ديما وغادي تعرفوهم من خلال السنه فاش غادي تقراو غتعرفوهم. دونك توجور عندكم لا بارتي اكيرير ولا بارتي تريتي ولا بارتي كومونيكي. دونك توجور عندنا حنا بهذا الترتيب ولا ميم ريبونس اللي كتعاود. في لا شين دينيرجي مكونه من 4 ديال المحاور فيهم alimenter, distribuer, convertir et transmettre. Votre rôle ماشي هو فقط انكم تعمروا هاد المحاور هادو حيت هادو باينين ولكن الدور ديالكم هو تعطونا كاع لي سوليسيون كونستركتيف اللي داخلين في شاك بارتي. يعني chaque solution, quelles sont les solutions constructives qu'on a utilisées dans la partie acquérir. إلا رجعتوا للدرس كما قلت لكم غتلقاوه هنا الفوق اولا غتلقاوه حتى في لابارتي ديال لا ديسكريبسيون. في لابارتي اكيرير غادي نشوفوا فيها لي كابتور. دونك هنايا خصنا نكتبوا كاع لي كابتور اللي استعملناهم في هاد لو روبو. استعملنا لي كابتور انفيريور pour la détection du vide واستعملنا لي كابتور d'obstacles pour éviter les obstacles. في la partie traitée هنايا ما كتبوهاش هنا في لو سيستيم ولكن غادي نحاولوا نعرفوها. باغ اكزومبل عندنا لا بارتي تريتي هي لا بارتي كي تريت لي زانفورماسيون ديال لو سيستيم اللي تقدر تكون ان بيك تقدر تكون اون كارت الكترونيك بروغرامي او بيان نامبورت كيل سوليسيون اللي كيكون فيها لو بروغرام ديال اولا لا كارت مير ديال لو سيستيم. لا بارتي كومونيكي يعني les éléments اللي كاينين في لو سيستيم pour afficher les informations à l'utilisateur et ainsi de suite.
هادو غادي نلقاوهم سوا في لا بارتي فونكسيونمون اولا في لي زيماج اللي كاينين عندنا هنايا. باغ اكزومبل هانتوما غتلقاو بلي في لا بارتي باغ اكزومبل في لا بارتي كومونيكي عندنا ان انترفاس utilisateur. هاو l'interface utilisateur fait 10 boutons et des afficheurs. Donc تحت هذيك la partie communiquer on doit écrire afficheur bouton. La partie convertir, c'est-à-dire l'élément qui va convertir l'énergie électrique en énergie mécanique. اللي ديجا شفنا في la partie face اللي هما les moteurs اللي كيدوروا هاد لي غو هما اللي كنستعملوهم pour la conversion. في la partie transmettre غادي تشوفوها من بعد. لا بارتي ترانسميتر يعني كومون ادابتي لا فيتاس، كيفاش لا فيتاس تكون مثلا واحد لا فيتاس صغيره ونحاولوا اوغمونطيو لا فيتاس او بيان ريدوير لا فيتاس. باغ اكزومبل عندنا هذا لو سيستيم اللي فيه بولي كوروا، ان سيستيم بولي كوروا بور ترانسميتر لا فيتاس. غتلقاو واحد السهم اللي غادي من كومونيكي وغادي لا بارتي ديستريبيي. دونك كيل لا ريلاسيون انتر لا شين دانفورماسيون و لا شين دينيرجي. انا توجور هنا ديما كنكتبو هنا اوردر كيفاش كيخدم هذا لو سيستيم. دونك عندنا لا شين دانفورماسيون اللي كتاخذ لي زانفورماسيون من لو ميليو اكستيريور وغادي تصيفط دي زوردر فيغ لا بارتي انرجي. هنا في الاليمونتي يعني كاين لا سورس داليمونطاسيون اللي كاينه عندنا غنكتبو اون جينيرال انرجي الكتريك، مي نقدروا نديرو نسبيسيفيو نديرو انرجي لوكال انرجي ولا سورس دي باتري نابورت يعني ماشي مشكل. المهم نكتبو حنا انرجي الكتريك. بقات لينا هاد لابارتي هادي اللي كنكتبو فيها هنايا توجور غنكتبو فيها اجير ولا اكسيون، يعني كاين لاكسيون اللي كدار اللي كيديرها هاد لو سيستيم كومون يلاجي. دونك هنايا هاد لو سامبول قريب الى عقلت عليه قريب الدياغرام اس ا دي تي اللي هو اللي فيه لا فاز انيسيال ولا لا ماتيغ دوفر دونطري اي لا ماتيغ دوفر سورتي. هادشي باش كنعمرو. دونك هنايا توجور راه ديجا درناها في لو دياغرام اس ا دي تي. دونك سول سال سون نيتواي. دونك هذه هي الطريقه باش كنخرجوا لا شين فونكسيونيل. هي كتعاود اللي كيتغير فيها بزاف هما لي زيليمون اللي كنديروهم في كل وحده على حساب لو سيستيم. دونك كل سيستيم عنده لي سوليسيون كونستركتيف ديالو اللي كنحطوهم، ولكن هاد لي بارتي ديال لا شين دينيرجي ولا شين دانفورماسيون راه كلهم بحال راه ديما كيتعاودوا. J'espère que vous avez bien compris cet exercice et je vous rencontre dans le deuxième exercice, Inch'Allah. Merci.